اهلا بالسيد براء بصيدا القديمة. شو رايك بصيدا؟ ها؟ حلو حلو كثير. انت ها عند الصيدا؟ شو؟ وين رايح؟ كيف في فيت موتورسيكل من هون؟ شوف كيف فيت موتورسيكل من هون. لك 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 عمار صيدا القديمة ما شاء الله. معقول لك الورد على حيطان حاطينهم. حلو حلو الباب القديم. هون الدخلة كلها العمار هاي كان. شفت العمار كيف ها؟ عجبك العمار يا سيد براء؟ حلو؟ عزيز. اهلا اهلا. مين عايش هون بصيدا؟ مين عايش هون؟ اخوي. اخويلك؟ اخوي. انا نشوفهم هسه ان شاء الله. ان شاء الله. ومين جاي العائلة؟ جاي عائلتنا؟ ماما وتسنيم وبراءة وملاك. اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا. هاي هيدي المدينة. السلام عليكم حاج. السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ يا هلا. ان شاء الله بخير. الحمد لله. شو عم تبيعوا هون؟ بسكوت، حبة شوكولاتة. بسكوت شوكولاتة، الله يعطيكم العافية. هون عم يعملوا شو اسمه سليم حجازي. ايوه انا رايحين على مطعم الفول صح؟ الشعبي. وين بيروحوا؟ مطعم الفول الشعبي من هون من حي السبيل. ناي. شوف بين البنايات في فراغات. على مطعم باب السراي. سياحة. المطعم باب السراي. جماعة هناك. صلينا بهذا المسجد اليوم الجمعة. إن شاء الله.